طبيعة هذا يشير لأن طبيعة الأولية للرجال، ولا مو اللي أقدم عليه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم حال استغفر الله حالة طوارئ، أعوذ بالله. هو فعل الرسول حالة طوارئ، إحنا فعلنا حالة طوارئ، حالة استثنائية شاذة. فعل الرسول هو الأصل صلى الله عليه وسلم. في رواية صحيحة السند أمير المؤمنين لما استشهد عن 15 امرأة بين أمة وزوجة، صحيحة السند 15. ودمينا في الزهد، الزهد أن تزهد عن الحرام مو تزهد عن الحلال. مثلا 15 موجودة الرواية صحيحة السند. فالمقصود أن دي طبيعة أولية عند المعصومين، إحنا طبيعتنا مو طبيعة أولية. طبيعة سبب شنو؟ سبب هذا الفساد.